السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا من صفحتكم ومن قناتكم، قناة أثاث الثقة. خوتنا سمحوا لي برك، كيما راكم تشوفوا رانا نمباليو في السلعة تاع الناس، رانا نمباليو في السلعة اللي راهي رايحة لماليها. خوتنا كيما راكم تشوفوا أثاث الثقة دائما بالجودة والإتقان، دائما بالجودة والإتقان. خوتنا والله ما نخليها في قلبكم، اليوم جبنا لكم غرفة بزاف شابة. خويا عبدو تبعني خوتي، la chambre بيزو 4 كيما راكم تشوفوا فيها راهي toujours disponible هنا بمحل اثاث الثقة. فيها deux portes ouvrantes و deux portes كبار coulissantes، يعني زوج ابواب ينفتحوا عاديين خوتنا وزوج ابواب coulissantes كبار خوتنا كيما راكم تشوفوا. خوتي هاد la chambre راهي مصنوعة كامل en bois rouge، راهي مصنوعة كامل en bois rouge، طويلة كبيرة عريضة شابه ما شاء الله. عندكم le haut تاعها des styles casquette كيما راكم تشوفوا، عندكم trois spots من فوقها كيما راه موضح امامكم في الصورة. خويا عبدو وري لهم هذا ال finish، خويا وري لهم هاد الخدمة، خدمة ما شاء الله خوتنا. هاد les traits خوتنا ما شاء الله اللي راهم بال flammé، حاجة ما شاء الله. même la porte تاعكم راهي كامل en bois rouge، خدمة تاعها بزاف شابه وجاية طويلة خوتنا. عندكم هنا هاد les traits خوتنا يتبعوا هاد les traits اللي راهم في الباب miroir مخدومين ب l'incision، خدمة ما شاء الله خوتنا، خدمة متقونه. هذه هي la chambre بيزو. عندكم poignée هنا خوتنا بالبرونز، خدمة الله يبارك. شوفوا ال poignée هذا بالبرونز خوتنا. عندكم هنا مرآة، motif تاع مرآة كيما راكم تشوفوا بال noir، خدمة الله يبارك، الخدمة تاعها ما شاء الله. خويا عبدو toujours نقولوها ونعبدوها، عند محل اثاث ثقة تلقاو la finition خوتي، les chambres bien finies، حاجة ما شاء الله كيما قلنا لكم la finition تشوفوها وتسمعوها باذن الله عند محل اثاث الثقة. الان ندخلوا للهيكل الداخلي تاع les chambres خوتنا. الجهة اليمنى اللي راكم تشوفوا فينا، الجهة اليمنى عندكم quatre étagères plus le bas cinq étagères، يعني خمسة ثفات، 1 2 3 4 5. الجهة اليمنى ولا الجهة اليسرى كيما الجهة اليمنى خوتنا quatre étagères plus le bas 5 étagères، يعني خمسة دفات، 1 2 3 4 5، ترفد لك خير وبركة. الان نروحوا للابواب الوسطى خوتنا. الجهة اليمنى كيما راكم تشوفوا عندكم étagère و espace pour la traîne، واسعين شابين عراض ما شاء الله خوتنا. العرض تاعهم 60، يعني يرفدوا لكم les costumes و les robes خوتنا. خدمة قوة، خدمة ما شاء الله خوتنا، كلش متناسق، كلش حسابات خوتنا. الجهة اليسرى في الجهة الوسطى اليسرى خوتنا كيف كيف كيما الجهة الوسطى اليمنى عندكم étagère و espace pour la traîne 60، خدمة ما شاء الله. العرض تاعها 60، خدمة ما شاء الله الله يبارك خوتنا. même خوتنا même les séparations هنا راهم كامل en bois rouge، soit في la face هنايا ولا في ال derrière خوتنا كامل en bois rouge، خدمة الله يبارك، خدمة ما شاء الله. الان ننتقلوا le lit تاعها خوتنا. le lit تاع la chambre بيزو 4 خوتنا standard 1m90 على 1m60. le grand dossier هنا راه capitonné خوتنا، ال capitonnage راه anti-tache يطاشا غير ب lingette وتنحى. زدنا درنا لكم هاد les boutons خوتنا اللي خرجوا بزاف شابين على ال capitonnage. L'encadrement راهو كامل en bois rouge. والان نروحوا le petit dossier. Le petit dossier كامل راهو en bois خوتنا، كامل راهو en bois، خدمة ما شاء الله، خدمة الله يبارك كما قلنا لكم standard 1m90 على 1m60. عبدو نوروا لهم la table de nuit خوتنا. La table de nuit تاع la chambre بيزو 4 قاعدة زجاجيه ب noir، وعندكم étagère، عندكم étagère عفوا عندكم tiroir خوتنا كيما راكم تشوفوا، tiroir برايه عادية، tiroir برايه عادية، خدمة ما شاء الله. نروحوا الان ننتقلوا للجزء الاخير في la chambre، الجزء ولا القطعة الاخيرة في la chambre خوتنا، وهي la coiffeuse. La coiffeuse راه جاية style L كيما راكم تشوفوا خوتنا، المرآة تاعها بزاف شابه، l'encadrement تاعها كامل en bois rouge، قاعدة زجاجيه ب noir كيما راكم تشوفوا، خدمة ما شاء الله. وفيها quatre tiroirs، ثلاثة على اليسار كيما راكم تشوفوا خوتنا، ثلاثة على اليسار، خدمة ما شاء الله تاعها خوتنا. عندكم un tiroir على اليمين، يعني أربعة، خدمة ما شاء الله كامل روج خوتنا. هذه هي la chambre بيزو 4. اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بينا على الارقام اللي ظاهره في الاطار الاحمر خوتنا. السعر تاع la chambre 13 مليون و800، 13 مليون 800، نزيدوا لكم النقل والتركيب مجانا عبر 58 ولاية. نبقى لكم تهلاو في روحكم، سلام.